السلام عليكم. اليوم غادي نديرو لا شالور و لو طرافاي. غادي نعرفو لا كونتيتي د شالور و غادي نعرفو لو طرافاي. اول حاجه غادي نبداو بلا شالور. لا شالور هي une forme spéciale de l'énergie, une forme spéciale de l'énergie. يعني هي واحد الانرجي. لا شالور هي واحد الانرجي اللي كنرمزو ليها بكي، يعني لونيتي ديالها هي لو جول. كاينين دو فورم دينيرجي اللي هما لا شالور. كاينه لينيرجي il y a de l'énergie calorifique et l'énergie rayonnante. C'est de la chaleur. La chaleur, la chaleur a deux formes d'énergie, l'énergie calorifique et l'énergie rayonnante. شنو هي l'énergie calorifique? L'énergie calorifique dit à l'agitation moléculaire. يعني دوك لي موليكول اللي كاينين في لو سيستيم، عندنا واحد لو سيستيم اس فيه دي موليكول. ديك لا فيبراسيون ديال لي موليكول في لو سيستيم هي اللي كتعطينا لينيرجي كالوريفيك. يعني ستاتيستيكمون في لا فيزيك ستاتيستيك كيما شفنا ديجا à chaque degré de liberté، يعني à 1 degré de liberté كتكون عندنا واحد لينيرجي كالوريفيك ان دومي كاتي. يعني دائما فاش كتكون عندنا واحد الموليكول عندها واحد دوغري د ليبرتي، شنو يعني كتقدر ديبلاصا سولون لاكس اكس يعني ان دوغري د ليبرتي، سولون لاكس y لو دوزيام دوغري د ليبرتي، سي سولون لاكس زد سي تخوازيام دوغري د ليبرتي. يعني اون 3 دوغري د ليبرتي. الا كانت عندنا ديك لا موليكول قادره انها دير واحد لا روتاسيون سولون الزاويه تيتا ولا سولون الزاويه في، كتعطينا واحد لي دوغري د ليبرتي. الوغ لينيرجي كالوريفيك دي ا لاجيتاسيون موليكولير، يعني ديك التحرك ديال دوك لي موليكول، ديك لو موفمون ديال لي موليكول في الداخل ديال لو سيستيم كتعطينا واحد لينيرجي كالوريفيك. اولا لينيرجي غايونونت. شنو هي لينيرجي غايونونت؟ لينيرجي غايونونت هي ديك لينيرجي باغ اكزومبل كتكون عندنا مثلا واحد لا سورس شو، نعتبر مثلا لو سولاي يعني الشمس، كتعطينا دي غايون، يعني كتعطينا دي زوند الكترومغنيتيك، يعني كتعطينا دي زوند الكترومغنيتيك اللي هما دي فوتون، يعني l'énergie rayonnante هي l'énergie émise par les sources lumineuses et transportée à travers le vide ou les milieux transparents. يعني transportée par les grains de la lumière, les photons ou les ondes électromagnétiques. يعني deux formes de chaleur. يعني l'énergie calorifique يعني واحد السيستيم، يعني لا chaleur يعني ديك الحرارة شنو هي؟ يعني أنها كت ديبون بداك لي فيبراسيون ديال لي موليكول، و ديبون الا كان عندنا واحد لو سورس شو كيعطينا واحد لا شالو، يعني كيعطينا بار لي فوتون. هاد لي فوتون كيعطينا واحد لينيرجي اللي هي اشمي. هادي هي لينيرجي غايونونت، يعني هادي هما لي فورم دو لا شالو. بالنسبه لونيتي الوحده ديال لا شالو، كي الوحده العالميه هي لو جول، وكنستعملو واحد الوحده اخرى اللي هي لو كالوري اللي هي 1.186 جول. دابا غادي نشوفو لا كونفونسيون ديال السين، يعني السين ديال لا شالور، يعني عندنا واحد لا شالور كي بالنسبه للسين دائما فاش كيكون عندنا واحد لو سيستيم فاش كيعطي لا شالور لي ميليو اكستيريور، هاد لا شالور اللي كيعطي كونتي بوزيتيف كونتي نيجاتيفمون. اي حاجه كيعطيها لو سيستيم كتكون نيجاتيف، و اي حاجه كياخدها لو سيستيم سي لينيرجي روسي بار لو سيستيم كي بوزيتيف كي سيبيرو ا زيرو par convention de Sion, par convention. دابا غادي نشوفو لا chaleur et
la température. La température. La chaleur et la température sont deux notions, sont deux notions, sont deux notions différentes. La chaleur et la température sont deux notions différentes. C'est-à-dire, on peut avoir variation de température sans échange de la chaleur. يعني تقدر تكون عندنا واحد لا فارياسيون ديال واحد لو سيستيم، تقدر تكون عندنا واحد لا فارياسيون ديال لا température يعني تي ديفيرونت à زيرو، يعني تقدر تكون عندنا لا فارياسيون de la température sans échange de la chaleur. يعني la variation de la chaleur c'est le cas d'une transformation, c'est le cas d'une transformation adiabatique. كما كتعرفوا كاملين الترانسفورماسيون ادياباتيك كتكون عندنا واحد ليشونج ديال لا شالور ديال السيستيم، اما كتكونش عندنا شونج دو شالور دو السيستيم، يعني كيكون واحد لو سيستيم ايزولي، يعني ما كيكونش لو شونج دو شالور، كيكون كي تيغال ا زيرو، يعني ما كاينش واحد لي شونج ديال لا شالور، مي كتكون واحد لا فارياسيون ديال لا تمبيراتور، يعني اون بو افوار اون ايشونج اون فارياسيون دو تمبيراتور سون ايشونج دو لا شالور. هذه الحاله الاولى سي لو كا دين ترانسفورماسيون ادياباتيك. اون بو اوسي افوار اون ايشونج، ممكن يكون عندنا واحد ليشونج دو شالور sans variation de température. C'est le cas de changement, c'est le cas de changement d'état d'un corps pur. يعني لو كا دو شونجمون ديتا دان كورب، يعني فاش كيكون عندنا واحد لو سوليد واحد ترانسفورماسيون من ليطا سوليد ليطا باغ اكزومبل ليكيد او ليطا غاز، ليطا ليكيد او ليطا غازو، كتكون عندنا واحد لي شونج ديال واحد لا شالور، كتكون عندنا واحد لي شونج لا شالور مي لا تمبيراتور سون افوار اون فارياسيون دو تمبيراتور. يعني ممكن عاوتاني هنا في هذه الحاله هذه ممكن يكون عندنا واحد لي شونج ديال لا شالور من ليطا سوليد حتى ليطا ليكيد كيتم، يعني فاش كنوصلوا مثلا ناخذوا الماء على سبيل المثال، فاش كنوصلوا لدرجه 0 دوغري سيليسيوس، يعني في هذه درجه الحراره اللي هي ثابته زيرو، كننتقلوا من ليطا سوليد ديال الماء حتى ليطا ليكيد، كيوقع لنا واحد الفيزيون، كيوقع لنا واحد الذوبان ديال الجليد، كيوقع لنا واحد الذوبان ديال الثلج في هذه الحاله هذه في 0 دوغري سيلسيوس، يعني كتكون درجه الحراره ثابته. في هذه اللحظه فاش تكون فاش كتكون واحد شونجمون ديتا ديال هذا لوكور من السوليد للليكيد، كتكون عندنا واحد كنعطيو واحد لينيرجي، كنعطيو واحد لا شالور للسيستيم، كنعطيو واحد لينيرجي باش يعني كنعطيوه مثلا واحد الحراره، ما كنقولوش الحراره غير هو في اللغه العربيه كنقولوا الحراره المائيه لا شالور، كنعطيو واحد لا شالور واحد السيستيم باش يتحولنا من صوت للكيد، ولكن سون افوار اون فارياسيون دو تمبيراتور. يعني هنا في هذه الحاله دابا هنا شفنا انه لا شالور ولا تمبيراتور سون دو نوسيون ديفيرون، يعني كاين فرق ما بين لا شالور ولا تمبيراتور. ديجا كما شرحنا في واحد الفيديو انه لا شالور هو سي اون انرجي، لا تمبيراتور سي اون غروندور تيرموديناميك، يعني سي اون غروندور تيرموديناميك، يعني سي اون ايشيل تيرموديناميك كيقيس لنا واحد الدرجه ديال لاجيتاسيون ديال لي موليكول. يعني لا تمبيراتور هي واحد ليشيل وواحد السلم اللي كيمكن لنا اننا نقيسو واحد الدرجه ديال لاجيتاسيون ديال التحرك ديال لي موليكول، يعني كيكون 1 دوغري سيلسيوس ولا 1 دوغري فahrenheit ولا 1 كلفين. ما كنقولوش دوغري كلفين حيت الكلفين سي با ان ايشيل تيرمومتريك، مي سي ان غروندور تيرموديناميك. الكلفين سي غروندور تيرموديناميك. Alors la chaleur, c'est une énergie. Alors, la chaleur, c'est une énergie calorifique ou une énergie rayonnante. Par contre, la température, c'est une grandeur thermodynamique qui est l'agitation des molécules. D'abord, on va la chaleur. La chaleur n'est pas une fonction d'état. La chaleur n'est pas une fonction d'état. Qu'est-ce que ça veut dire quand la chaleur n'est pas une fonction d'état? Ça veut dire que la chaleur qui ما كتكونش ديفيرونسيال توتال اكزاكت، الوغ كنكتبو ديرونكي يعني لا شالور لا ديفيرونسيال ديال لا شالور ني با توتال اكزاكت. شنو هي توتال اكزاكت؟ يعني كنكتبو دي بيون فونكسيون دي دو اف، في هاد الحاله اف هاد ديفيرونسيال اي توتال اكزاكت اي اف اي اون فونكسيون ديتا.
C'est une fonction d'état qui مش في الفيديو القبل. fonction d'état اش كتعني fonction d'état يعني f ne dépend pas du chemin suivi. Alors في هذه الحالة عندنا حنا la chaleur n'est pas une fonction d'état, alors là sa différentielle n'est pas totale exacte. Et donc la chaleur dépend du chemin suivi, dépend du chemin suivi. شنو dépend du chemin suivi يعني فاش كنديروا واحد l'intégral ديال تيرونكي ما كنلقاوش d'un état 1 d'un état 1 à un état 2 ما كنلقاوهاش هي لا chaleur ديال l'état 2 est différente de la chaleur ديال l'état 2 moins la chaleur ديال l'état 1. صافي ديال ما كنلقاوهاش هي ما كتعلقش يعني كتعلق بلو شومان سوفي يعني الا كانت الترانسفورماسيون ديال لا شالور من واحد ليطا 1 حتى لواحد ليطا 2 لا ديفيرونسيال ديال لا شالور من هاد ليطا 1 حتى ليطا 2 كتعلق بهاد لو شومان. الا كان عندنا هاد لو شومان الاول لو شومان الثاني صافي شنو كيعني لو شومان يعني واحد لا فارياسيون دو بريسيون بارابور لا تمبيراتور بار بريسيون فوليوم تمبيراتور. هنا P2 V2 T2 يعني كنلقاو هاد لا شالور هادي Q2 ديفيرونت ا Q1 بمعنى اخر انه فاش كنقولوا واحد لا فونكسيون ديرون f n'est pas totalement exact, alors f sa différentielle s'écrit comme a d2x plus b d2y. شنو هي f n'est pas totalement exact, ça veut dire d2b sur d2x est différente à d2a sur d2y. Et la variation de b selon x est différente à la variation de a selon y. Ça veut dire d au carré de f sur d de x dy différent d au carré de f sur d de y d de x. هذه هي ديفيرونسيال n'est pas totalement exact. Alors f c'est pas une fonction de يعني هذه f ما كتحددش شنو ليطا ديال السيستيم. الا كانت لا شالور في هاد ليطا 1 غادي ناخذو غيتغير لينا لو شومان الوغ ما غاديش نعرفوا الوغ هاد لا شالور كتعلق لينا بلو شومان سوفي الوغ هاد لا شالور ما كتحددش شنو ليطا ديال السيستيم. alors كنعتبروها سي با اون فونكسيون d'état. Alors, pour qu'il soit une fonction d'état, il faut qu'il ne dépend pas du chemin suivi. Alors, il faut que sa différentielle est totale exacte. Alors, on a d'abord la chaleur, on a c'est pas une différentielle totale exacte. Alors, on a la chaleur en Q, c'est égal à CV dt plus L dV. En Q, c'est égal à CP dt plus H dP. Donc, c'est égal à mu dV plus lambda dP. Alors, هادو les écritures ديال la chaleur. هادو les relations ديال la chaleur telles que CV et CP. On a les capacités calorifique L, H, mu et lambda sont des coefficients calorimétriques. L'unité de la chaleur est en joule. Alors les capacités calorifiques CV et CP en joule par Kelvin. CV c'est la capacité calorifique à volume constant. CP la capacité calorifique à pression constante. C'est-à-dire CV la variation de la chaleur sur la variation de température à volume constant. اشنو كتعني هادي الاولا نفهموها فيزيكمون باش تفهموها. يعني هي لا شالور نيسيسير باش نزيدو الحراره ديال السيستيم ب 1 دوغري. يعني واحد لو سيستيم عندنا واحد لو سيستيم اس خاصنا نعطيوه واحد لا شالور كيو باش نزيدو الحراره ديالو
ب 1 دوغري، يعني كانت الحراره ديالو باغ اكزومبل تي 1، يعني باش الحراره ديالو تولي تي 1 بليس 1 دوغري سيلسيوس. يعني كنقول هنا قلت لكم 1 دوغري ما قلت لكم 1 كلفين، حيت لا ديفيرونسيال لا فارياسيون ديال لا تمبيراتور سوا اون كلفين سوا اون دوغري سيلسيوس بحال بحال. يعني فاش كنديرو لا فارياسيون ديال طا تي تيكال تي فينال موان تي انيسيال، اون كلفين شنو هي تي فينال بليس 273.15 ناقص تي انيسيال اللي هي تي انيسيال اون دوغري سيلسيوس بليس 273.15. يعني كتمشي 200 مع 200 كتبقى تي دوغري سيلسيوس ما تي، يعني كو سوا بالكلفين ولا بالدوغري سيلسيوس لا فارياسيون ما كتعلقش، يعني ما كتعلقش بداك واش اون ديغري سيلسيوس ولا اون كلفين. يعني باش ما حطيتيها راه سي فري. الوغ فاش كنقولوا لا كاباسيتي كالوريفيك ا فوليوم كونستانت، يعني هذا لو سيستيم كنخليوه ا فوليوم كونستانت وكنشوفوا شحال لا شالور اللي غنعطيوه باش درجه الحراره ديالو تطلع بواحد دوغري. لا كاباسيتي كالوريفيك كذلك مثال بريسيون كونستانت، سي بي ا بريسيون كونستانت هي درجه الحراره، هي لا شالور اللي غادي نعطيو كونتي شالور اللي نعطيو pour varier sa température à pression constante de 1 degré Celsius. هذه هي الكاباسيتي كالوريفيك، يعني ديك لا كاباسيتي ديال الجسم انه ديك لا شالور اللي غتعطيه تغير لنا الحراره ديالو. يعني ديك الكاباسيتي، يعني القدره ديال داك الجسم انه يسخن والقدره ديال داك الجسم انه يبرد، يعني ا بريسيون ا فوليوم كونستانت هي الكاباسيتي كالوريفيك. الوغ لا ديفيرونسيال ديال لا شالور، كنقولوا لا ديفيرونسيال ديال هاد لا شالور est une différentielle totale exacte dans les cas suivants. الا كانت عندنا une transformation infinitésimale isochore، يعني الا كانت عندنا دي دو في تيكال ا زيرو transformation الا كانت عندنا واحد transformation isochore، يعني ما عندناش واحد لا فارياسيون ديال لو فوليم. الو عندنا ديرونكي شحال كتساوي تيكال سي في دي تي بليس ال دي في. الوغ دي في تيكال زيرو، الوغ تيكال سي في دي تي. الوغ في هاد الحالة كنقول هاد لا شالور ايتين ديفيرونسيال سا ديفيرونسيال اي توتال اكزاكت. الوغ كنكتبو هكا تيكال سي في دي تي. علاش؟ حيت اي نو ديبون با دي شومان سوفي. يعني الا درنا واحد لانتيغرال دان ايطا ا ليطا بي اشنو كتعطينا؟ سي في كونستونت نو ديبون با د لا تمبيراتور. الوغ سي في تي بي موان تي ا. Alors elle ne dépend pas du chemin suivi. C'est pour ça qu'on fait le hala. La chaleur est une fonction d'état. Fait le hala est une fonction d'état. كذلك ومثال إلا كانت عندنا أولا هذه ترانسفورماسيون إيزوكور، كذلك إلا كانت عندنا واحد ترانسفورماسيون إيزوبار، يعني دي بي تيكال زيرو ترانسفورماسيون. إلا كانت عندنا واحد لا ترانسفورماسيون إيزوبار transformation isobare. Alors ديرونكي عندنا شحال كتساوي تيكال سي بي دي تي بليس اش دي بي. alors دي بي تيكال زيرو، alors تيكال سي بي دي تي. ديرونكي alors كي d'un état 1 à l'état A à l'état B تيكال سي بي تي بي moins TA. alors elle ne dépend pas du chemin suivi. Donc la chaleur est une fonction d'état. Sa différentielle est total exact في هذه الحالة هذه. عندنا لي كاباسيتي كالوريفيك. Capacité calorifique à volume constant égale à la masse fois CV égale à N CMV. CP égale à M fois CP égale à عقلوا عليها هنا بيتي هنا ماجيسكول هنا مينيسكول N CMP. tel que هاد CV et CP sont des chaleurs massiques. كنقول لهم chaleurs massiques ولا des chaleurs spécifiques. Chaleurs sont des chaleurs spécifiques. Chaleurs spécifiques. CV CP. En joule الوحدة ديالهم en joule par kilogramme fois Kelvin.
بالنسبة للCMV و CMP sont des capacités calorifiques molaires. Capacité calorifique molaire. CMV و CMP يعني الوحدة ديالهم en joule par Kelvin fois mol. L'unité. D'abord غادي نشوفوا la chaleur latente. شنو هي la chaleur latente اللي كنكتبوها هي L. كنعتبروا L هي la chaleur latente. La chaleur latente شنو هي c'est la quantité de chaleur nécessaire pour transformer une unité de masse 1 kg d'un corps pur d'un état physique à un autre état physique à température et à pression constante. يعني هي la chaleur nécessaire, il y a la chaleur, il est nécessaire de transformer l'unité de masse. يعني l'unité de masse 1 kg d'un corps d'un état physique d'un état physique à un autre état physique un autre état physique. Alors la chaleur هي واحد الانرجي اللي غادي نعطيوها لواحد الكيلوغرام باش نبدلو الترانسفورماسيون ليطا فيزيك ديالو. يعني كيكون من ليكيد، يكون عندنا واحد لو سيستيم من ليكيد غادي نعطيوه واحد لا شالور لاتونت ال غادي تحول لينا من ليكيد هادي ان انيتي دو ماس، يعني 1 كيلوغرام ديال الليكيد غنعطيوه واحد لا شالور لاتونت هاد الكيلوغرام باش تحول لينا ليطا غازو باغ اكزومبل. اون جينيرال هاد لا شالور لاتونت كتكون ال كنقولوا كتكون بوزيتيف، يعني ال سيبيرال زيرو quand on passe d'un état ordonné à un état désordonné. Quand on passe d'un état ordonné à un état désordonné. يعني واحد لو سيستيم اس خاصنا نعطيوه واحد لا شالور لاتونت، يعني باش كنقولوا بوزيتيف يعني خاصنا نعطيوه واحد لا شالور لاتونت باش يتحول لينا من واحد ليطا اوردوني. شنو هي ايطا اوردوني؟ سافو دي غادي تحول لينا من السوليد من واحد ليطا ليمون لواحد ليطا ليكيد، اولا غادي تحول لنا من ليطا ليكيد حتى لواحد ليطا غازو. يعني هادي من اوردوني سوليد اللي هو اوردوني اللي كومباكت غيتحولنا من ليكيد غيتحولنا لي شويه ديزوردوني، من ليكيد عاوتاني غيتحولنا من ليطا غازو. يعني غنعطيو واحد لا شالور اللي هي بوزيتيف، هادي هي غنعطيو هادي هي ال من السوليد الليكيد كتسمى الفيزيون اللي هي بوزيتيف، من الليكيد للغازو كتسمى الفابوريزاسيون اللي هي بوزيتيف. العكس من الليكيد للسوليد اللي كتسمى السوليديفيكاسيون كتكون لا شالور لاتونت ديال السوليديفيكاسيون كتكون نيجاتيف. ومن ليطا غازو باغ اكزومبل ليطا ليكيد اللي كتسمى ليكيفاكسيون يعني لا شالور لاتونت ديال ليكيفاكسيون اي نيجاتيف، يعني باش خاص السيستيم هو اللي كيفقد ديك الطاقه باش يتحول من واحد ليطا لي ديزوردوني لواحد ليطا اوردوني. الوغ باش نعرفو الكونتيتي د شالور نيسيسير باش نترانسفورميو واحد لونيتي واحد لا ماس ام ديال واحد لو سيستيم، هاد لو سيستيم هذا اللي عنده واحد لا ماس ام باش نحولوها من واحد ليطا حتى لواحد ليطا. شنو هي لا شالور؟ هي ام فوا ال، حيت ال هي لا شالور باغ انتي دو ماس يعني ديال 1 كيلوغرام غنضربها في لا ماس ديال هاد السيستيم باش نعرفو لا شالور اللي نيسيسير باش نترانسفورميو ليطا ديال هاد لو سيستيم. يعني ال اللي هي اون جول باغ كيلوغرام كنضرب في الكيلوغرام كتعطينا لا شالور اللي هي اون جول. دابا غادي نشوفو الانواع ديال لي ترانسفورماسيون، جميع الانواع ديال لي ترانسفورماسيون. عندنا واحد solide, عندنا liquide وعندنا gaz. الو فاش كنقول واحد ترانسفورماسيون من السوليد لليكيد كتسمى ترانسفورماسيون من السوليد لليكيد كتسمى فيزيون، ذوبان. واحد الجليد كيذوب كتولي لنا ماء، يعني فيزيون ذوبان. العكس من الليكيد غيتحول لينا للسوليد كتسمى سوليديفيكاسيون.
فاش غنمشيو من الليكيد للغاز كتسمى فابوريزاسيون، تبخر، فابوريزاسيون، يعني كيتبخر لينا واحد الليكيد من الغاز للليكيد، كتسمى ليكيفاكسيون، ليكيفاكسيون. دابا غادي نشوفو من الغاز للسوليد كتسمى كوندونساسيون، ومن السوليد للغاز كتسمى سيبليماسيون. الوغ فاش كنتحولوا من واحد ليطا لي اوردوني لواحد ليطا دوزوردوني كنقولوا ديك لا شالور اللي كنعطيك لا شالور لا طونط كتكون يعني من السوليد للليكيد الفيزيون ال ديال الفيزيون كتكون بوزيتيف. الليكيد تاع الغاز يعني من ليطا اوردوني لواحد ديزوردوني كتسمى ال الفابوريزاسيون بوزيتيف. فاش كنمشيو من السوليد للغاز يعني ال ديال السيبليماسيون ال اس، لو ديك لا شالور ديال السيبليماسيون بوزيتيف. غادي نشوفو دابا العكس. دابا فاش غادي نمشيو للكوندونساسيون من الليكيد من واحد ليطا لي ديزوردوني لواحد ليطا لي اوردوني كتكون لا شالور لا طونط نيجاتيف ال ديال ليكيفاكسيون نيجاتيف، ال ديال السوليديفيكاسيون نيجاتيف، ال ديال الكوندونساسيون نيجاتيف. الوغ دابا سالينا من لا شالور، شفنا لا شالور، غادي دابا نشوفو لو طرافاي. غادي نشوفو لو طرافاي اللي كان نوطي دوبل في. غادي نشوفو لو طرافاي. كيما شفنا لا شالور، قلنا لا شالور سي une forme de l'énergie calorifique ولا de l'énergie rayonnante. Le travail c'est une forme de l'énergie, c'est une forme de l'énergie, c'est une forme de l'énergie mécanique. S'exprimer en joule. دائما حتى هو اي انرجي كنرمزوا ليها بالجول، الوحده ديالها هي الجول، الوحده العالميه ديالها هي الجول. بالنسبه لو طرافاي شنو هو؟ كنقولوا lorsqu'un système S se déplace de DL sous l'action d'une force، يعني عطينا واحد sous l'action d'une force F extérieure، هاد لو سيستيم se déplace de DL يعني انتقل لينا بواحد المسافه اللي هي دي دو ال وجا لهنا sous l'action ديال هاد لا فورس. لو طرافاي ميز ان جو هو F، هاد F هادي فوا هاد دي دو ال، يعني الشغل ديال هاد القوه يعني هو ديك القوه في ديك المسافه اللي ديبلاصاتو هاد القوه. دابا غادي نشوفو طرافاي دي فورس دو بريسيون، طرافاي دي فورس دو بريسيون. شنو هو لو طرافاي دي فورس دو بريسيون؟ غنعتبرو واحد لو فوليم في دان غاز، غنعتبرو واحد لو فوليم في، هادي واحد لونسانت سيلندريك، هذا هو لاكس دي زيكس، واحد لو فوليم في ديال واحد لو غاز. غادي نطبقو على هاد لو فوليم في واحد لا فورس اكستيريور، نطبقو عليها واحد لا فورس اكستيريور. الو غادي ديبلاصينا هذا لهنا، وغادي نسميو هاد الديبلاسمون هذا غادي نعتبروه دي دو اكس. هاد لو فوليم بالاي غادي نسميو دي دو، وهنا غادي نسميو يعني هاد في انيسيال موان دي دو، يعني هذا هو لو فوليم بالاي. يعني قلنا هادي واحد لونسانت سيلندريك، يعني كما كنعرفوا لا بريسيون بي اكستيريور هي لا فورس اكستيريور باغ لا سيرفاس. لا سيرفاس هي لا سيرفاس ديال هاد لو سيلندر، ديال هاد البيستون هذا. الو حنا عندنا لو طرافاي باغ ديفينيسيون تيغالا اف اكستيريور فوا دي دو ال فوا هاد لو ديبلاسمون هذا. الو هاد اف عندها نفس لا ديريكسيون ديال الديبلاسمون تيغالا اف extérieur fois d de L. Alors غادي نعوضو بالبريسيون. alors le travail élémentaire est P extérieur fois S fois d de L.
Alors عندنا d de L fois la surface S اش كتعطينا d de rho. Alors le travail شحال هو P extérieur d de rho. Alors عندنا حنا d de V هي لا فارياسيون ديال هاد لو فوليوم ديال لو غاز اللي هي V فينال هاد الفوليوم فينال في فينال ديال لو غاز على موان في انيسيال اللي هي في فينال شنو هي في موان هاد دي دو كيما هاد دي دو موان في انيسيال موان في موان في هي مشات تبقى لنا موان دي دو. الوغ لو طرافاي شنو هو هنا بي اكستيريور دي دو نعوضو دي دو بموان دي دو في غتعطينا موان بي اكستيريور دي دو في. يعني هذا هو لو طرافاي دي فورس دو بريسيون هو ديك لا بريسيون اكستيريور ديال هاد لو سيستيم ديال هاد لو غاز هذا فوا ديك لا فارياسيون دو فوليوم. هاد سي موان اشنو كتعني لو سي موان بار كونفونسيون كتعني انه الا اعتبرنا واحد لا فورس عطينا واحد لا فورس اكستيريور الوغ لو فوليوم كيديميني الوغ دي دو في كتكون نيجاتيف يعني نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف الوغ داك لا فورس دو بريسيون لو طرافاي كيكون بوزيتيف. الوغ يعني لو طرافاي غوس يعني فاش كنعتبروا واحد لا فورس اكستيريور حنا اللي طبقناها اوتوماتيكمون لو فوليوم غينقص الوغ دي دو في غادي يكون نيجاتيف موان بوزيتيف يعني لو طرافاي غوسي هو بوزيتيف يعني بار كونفونسيون. بار كونتر لو طرافاي اللي كيعطينا داك لو فوليوم دو غاز يعني داك لو غاز مثلا الا كان هو اللي طبقينا واحد لا فورس اخرى اللي اكستيريور الوغ دوك غادي يوقع علينا واحد لوغمونطاسيون ديال لو غاز يعني دو فيها تكون بوزيتيف يعني موان الوغ لو طرافاي غادي يكون نيجاتيف. يعني بار كونفونسيون هاد لو سين شنو كتعني انه الا كان واحد الفورس الا كانت عندنا واحد لا فورس هي اللي طبقات على السيستيم يعني هاد لو سيستيم غوسوا ان طرافاي هاد لو طرافاي يكون بوزيتيف. الا كان هاد لو سيستيم هو اللي عطانا الا هو اللي عطانا واحد لو طرافاي الوغ هاد لو طرافاي كونتي نيجاتيف كيكون نيجاتيف. الوغ دابا غادي نشوفو طرافاي ديال ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. طرافاي d'une transformation réversible. Travail d'information. Alors كنعرفوا هاد الترانسفورماسيون ريفيرسيبل شنو هي واحد الترانسفورماسيون واحد الترانسفورماسيون لوند اي à chaque instant t كيكون عندنا واحد ليكيليبر تيرموديناميك يعني داك لو غاز كيكون عنده واحد ليكيليبر مع لو ميليو اكستيريور. فاش كنقولوا ليكيليبر تيرموديناميك يعني اشاك انستون تي يعني كيكون عندنا ديك بي ديال لو غاز البريسيون ديال لو غاز يعني كيساوي داك البريسيون اكستيريور. يعني كيكون عندنا واحد مثلا واحد لو سيستيم فيه واحد لو غاز يعني هاد البريسيون ديال هاد لو غاز كيساوي هاد البريسيون اكستيريور ديك لا فورس اللي مطبقه اكستيريور. Alors, il y a une transformation réversible. Il y a une transformation lente, une transformation lente, et à chaque instant, il y a un équilibre thermodynamique. Un équilibre thermodynamique qui est l'équilibre mécanique, équilibre thermique ou l'équilibre chimique. Dans ce cas-là, c'est l'équilibre mécanique. À chaque instant, la pression du gaz est égale à la pression extérieure. Alors, quand on dit le travail élémentaire est égal à moins P extérieur دي دو في يعني موان بي ديال لو غاز. فاش كنعتبروا بي هي بي ديال لو غاز موان بي دي دو في الوغ لو طرافاي تيكالا موان لانتيغرال بي دي دو في. الوغ في هاد الحاله بي تعلق بي يعني اشاك انستون كيتفاريينا داك لا بريسيون ديال لو غاز كيتفاريينا حتى لو فوليوم يعني بي ديبون دو في. يعني هذا هو الطرافاي اليمونتير ديال اون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. غادي نشوفوا دابا لي كا بارتيكولير ندير لو طرافاي calcul de travail غنشوفو لو طرافاي دون دي كا بارتيكولير. اول حاجه غادي نعتبروا واحد ترانسفورماسيون ايزوكور. الا كانت عندنا واحد ترانسفورماسيون ايزوكور شنو هي ترانسفورماسيون ايزوكور يعني دي دو في تيكالا زيرو الوغ دي دو في تيكالا زيرو يعني ما عندناش لا فارياسيون دو بريسيون. غادي نشوفو ترانسفورماسيون ايزوبار يعني بي تيكالا كونستانت. Alors, W est égal à moins P d de V. Alors, le travail W est égal à l'intégrale P d de V. P est constante. Et nous allons faire moins P V final moins V initial. Pour un gaz parfait, pour un gaz parfait,
عندنا P égale la constante يعني P0 V initial égale à N R T0 ou P0 V final égale à N R T final. Alors P V final moins V initial يعني P حيت هي لا كونستانت دائما يعني هي P0 اللي ربطنا عليها في هذه الحالة. Alors V final moins V initial شنو هي في هذه الحالة؟ V final moins V initial كتساوي N R T final moins T initial sur P0. Alors W moins P0 moins P0 V final moins V initial هي هادي N R sur P0 T final moins T initial. Alors هادي W تيجال P0 نملكها يعني N R T initial moins T final. غادي نشوفو دابا pour une transformation isotherme. غادي نشوفو pour une transformation isotherme. Voilà, transformation isotherme يعني T est égal à T0 est égal à constante. غادي نشوفو le calcul du travail. D en W كنعرفو هي moins P D de V. Alors هاد la transformation est la transformation réversible isotherme. Alors عندنا P V est égal à N R T0. T est égal à constante. Alors P est égal à N R T0 sur V. غادي نعوضو le travail élémentaire يعني moins N R T0 sur V D de V. Alors le travail élémentaire est moins l'intégrale de V initial de V final هي N R T0 D de V sur V. هذه كاملة constante غادي نخرجوها هي moins N R T0 D de V sur V يعني ln فاش كنقول D de V sur V يعني سي l'intégrale ديال ln N R T0 ln de V final sur V initial. Alors égal à N R T0 ln de V initial sur V final. هذا هو le travail ديال une transformation réversible isotherme. هنا درنا en fonction de volume إلا بغينا en fonction ديال la pression عندنا P initial V initial c'est égal à P final V final. Pour un gaz parfait c'est égal à N R T0 T est égal à constante. Alors V initial sur V final c'est égal à P final sur P initial. Alors on غادي نعوضو c'est égal à N R T0 ln de P final sur P initial. Alors d'abord غادي نديرو واحد représentation graphique ديال الترافاي représentation graphique ديال الترافاي W. Alors عندنا P en fonction de V في le diagramme de Clapeyron غنعتبر واحد l'état initial نختار واحد l'état final P initial V initial. Alors le travail يعني moins P D de V. Alors le travail est égal à moins l'intégrale P D de V. L'intégrale ديال P en fonction de V P c'est une fonction en fonction ديال le volume فاش كنانتيغري واحد la fonction en fonction ديال variable x هادي f en fonction ديال x l'intégrale ديالها هي هاد لير فالي غادي نعتبروها من انيسيال حتى الفينال. في هذه الحاله فاش كتكون عندنا واحد لا ديتونت يعني واحد الفوليوم كيكبر ولا بريسيون كيصغر يعني كتكون عندنا واحد لا ديتونت يعني هذا الفوليوم هذا يعني هذا لير غادي يسي بوزيتيف. الو هنا تساوي موان لير يعني نيجاتيف. الو في هذه الحاله كنعتبروا لو طرافاي اي نيجاتيف. الو ديما فاش كتكون عندنا واحد لا ديتونت كيكون عندنا لو طرافاي نيجاتيف. دابا غادي نشوفوا فاش كتكون عندنا واحد الكومبريسيون فاش كندير دابا واحد بي اون فونكسيون دو في يعني مشينا من واحد ليطا انيسيال حتى لواحد ليطا فينال. الوغ هاد لير لانتيغرال من في انيسيال حتى لفي فينال ديال بي دي دو في هذا هو لير هاد ا نعتبروها من في انيسيال حتى لفي فينال في هاد الحاله هادي يعني دي دو في كينقص لو فوليوم غادي كينقص يعني هاد دي دو في نيجاتيف الو ا نيجاتيف. الو دي دو في تيكال موان هاد ا الو لو طرافاي اي بوزيتيف. Le travail est positif.
الوغ فاش نقولوا travail est positif en compression فاش نقولوا فاش كنعندنا واحد لا compression يعني فاش كيكون عندنا l'augmentation ديال la pression مع diminution ديال le volume يعني كتكون عندنا واحد la compression الوغ لو travail كيكون بوزيتيف علاش حيت هذاك لو سيستيم كيغوصو واحد لو travail يعني كتكون واحد لا فورس اكستيريور هي اللي كدير لنا واحد لي كومبريسيون بار كونطر فاش كيكون عندنا واحد لا ديتونت داك لو سيستيم هو اللي كيعطينا واحد لو travail هو اللي كيعطينا واحد لا فورس الوغ كتكون ديك لا فورس داك لو travail يكون نيجاتيف الوغ فاش كتكون عندنا واحد ترانسفورماسيون سيكليك الوغ كنمشيو من واحد ليطا ا وكنرجعو ليطا ا فاش كتكون عندنا لو سونس ديال هاد لا ترانسفورماسيون هو لو سونس دي زيغوي دي مونطر يعني في اتجاه عقارب الساعه كيكون عندنا لو travail اللي هو لو travail اللي هو بي في دي دو في يعني كنقولوا واحد لو ترانسفورماسيون سيكليك هذا هو لو travail كيكون هذا لو travail نيجاتيف هذا هو كنقولوا له لو cycle